خلفاء. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، نزله تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله المبعوث بالهدى ودين الحق رحمة للعالمين وقدوة للعاملين وحجة على من بعث إليهم أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. رئيس المبارك ورئيس الحفلة الميمونة والطلباء الأجلاء والإخوان الذين تسافرون لطلب العلم وأساتذة الكرام، ويا معشر الحاصلين، قبل كل شيء أحييكم بتحية المباركة: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأحبة الأجلاء، إن موضوع المقدرة من قبل مشرف الجامعة يدور حول فضيلة القرآن الكريم والحديث الشريف، فقد تضمن هذا الدين العظيم مصدرين من مصادر الهداية والإرشاد: القرآن الكريم الذي هو كلام الله العظيم، والحديث الشريف الذي هو كلام النبي صلى الله عليه وسلم. أول، فضيلة القرآن الكريم. أيها الإخوة الكرام، اشكروا نعمة الله عليكم أن جعلكم أمة القرآن الذي أنزله الله تعالى مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه. أنزله على محمد صلى الله عليه وسلم الذي اصطفاه من رسله ليبينه لأمته. الذين اصطفاهم من الأمم، فكتابكم أعظم الكتب، ورسولكم مفضل الرسل، ودينكم مقوم الأديان، وأنتم خير أمة أخرجت للناس. فاشكروا الله عز وجل على هذه النعم، واعرفوا قدرها، وقوموا بواجبها. أيها الحفل الكريم، إن من نعمة الله عليكم إنزال هذا القرآن الكريم الذي وصف الله تعالى بأوصاف عظيمة بالغة، فهو كلام الله عز وجل وليس كلام البشر، كلام رب العالمين تكلم به وألقاه إلى جبريل الروح الأمين، فنزل به على قلب النبي صلى الله عليه وسلم ليكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وقوله تعالى: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. وقوله تعالى: وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. وقوله تعالى: فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. وقوله تعالى: يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. أيها المستمعون، لقد وصف الله تعالى كتابه بأوصاف عظيمة بالغة، فوصفه بأنه كريم وعظيم ومجيد ومبارك وهدى ونور وفرقان وذكر مبين، تبيانا لكل شيء، موعظة وشفاء لما في الصدور،
مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه. وقوله تعالى: قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. وثانيا فضيلة الحديث الشريف. أما الحديث الشريف فهو كلام النبي صلى الله عليه وسلم الذي يوضح لنا كيفية تطبيق القرآن الكريم في حياتنا اليومية، كما ورد في صحيح مسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من أطاعني فقد أطاع الله ومن يعصني فقد عصى الله. وقد ورد في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق، رواه البخاري. فالحديث الشريف هو تطبيق عملي للقرآن الكريم، وهو البيان الكامل لما جاء فيه من أحكام وتشريعات. وقد ورد في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: تركت فيكم أمرين لن تضلوا ما تمسكتم بهما، كتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. وهذا يبين لنا أن التمسك بالقرآن والسنة وهو السبيل إلى النجاة في الدنيا والآخرة. وقد ورد في صحيح مسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق لا يضرهم من خذلهم حتى يأتي أمر الله وهم كذلك. أحبتي الأجلاء وأساتذتي الكرام، إن من الفائدة الأحاديث المذكورة فظاهرين على الحق هم أهل العلم والمحدثين والمجاهدين، هم أهل الحديث الذين يدافعون عن السنة النبوية، كما قال إمام المحدثين إمام البخاري رحمه الله في صحيحه: فالذي يقرأ الأحاديث النبوية فله حسن ونضارة وجمال في وجهه، كما قال الله تعالى في القرآن المجيد: وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث: نظر الله امرأ سمع منا حديثا فحفظه حتى يبلغه غيره، وما علينا إلا البلاغ المبين.